ولا تبارك الله وجدت. شاهدوا معايا المتتبعين ديالي الغاليين، جات تبارك الله رائعه، جات واعرة صلاة على النبي. دابا غنتغداو بها تبارك الله. هانتوما يا الغزلان، كاين واحد العويصر تبارك الله هو ما شاهدكمش غزال، حتى هو صلاة على النبي، dessert مخلط تبارك الله. وديروا لي abonner الغزلان ديالي وشكرا بزاف. لاباس بخير، مرحبا بكم معايا في قناة شوف فاطمة المغربية. ما شاء الله بغيت نشارك مع خوتي البقوله. عندي هنا مطيشه مغسوله منقيه مقرضه رقيقه، عندي هنا زيت العود، عندي هنا الثومه والفلفله مقطعه، عندي هنا الزيتون، عندي هنا شوية سودنيه مطحونه، عندي الفول مع البقوله. ها هما شاهدوا معايا الغزلان ديالي، مع الفول مع البقوله، عندي مفورين مع البقوله، كيجيو واعرين تبارك الله، كيجيو رائعين. صلاح بقوله شريتها وغسلتها مزيان ونقيتها من داك العواد اللي كيكونوا غلاضين شارفين، وغسلتها مزيان حتى تقطعت منا التراب، لحقاش دابا راه فيهم التراب، وقرتها رقيقه وفورتها مع الفول. ها هما الفول وهاد القشرة ديال الفول اللي كتكون صغيرة تبارك الله مرخيه مازال يلاه خلقت، كنفورهم مع الفول تبارك الله. دابا غادي ندوز للثومه والفلفله. عندي هنا الثومه، عندي هنا الفلفله. واخا شاركت معكم البقوله ماشي مشكل، البقوله دابا مازال البرد كتنتكل. عندي هنا زيت العود، البقوله كتبغي زيت العود. عندي هنا مطيشه، وهاد الفلفله حتى هي ملي نبغي نقلي البقوله غادي نديرها مع البقوله. عندي هنا مطيشه، واحد القوقه المطيشه عندي مغسوله منقيه مقرضه رقيقه. انا دابا غادي نشعل البوطه، غادي نديرها طيب طيب مزيان البصله وتقلى مع الثومه. انا دابا مشاو الثومه والفلفله حمراء عندي مقرضه رقه. انا غادي ندوز دابا للكمون. عندي هنا معلقه ديال الكمون، مازال غنزيد واحد المعلقة اخرى. بقوله كتبغي الكمون، هانتوما المتتبعين ديالي الغاليين. الكمون، عندي مطيشه مقرضه رقيقه، عندي الثومه، عندي فلفله حمراء مقرضه، وغادي نزيد واحد شوية ديال السودنيه مطحونه. هانتوما المتتبعين ديالي الغاليين، دابا غنخلي مطيشه طيب مزيان، وغادي ندير البقوله، وغادي ندير هاد الزويتنات هادو حتى هما. ندير الزيتون الابيض، عندي الزيتون، وغادي ندير الحامض ان شاء الله مع البقوله. البقوله كتبغي الحامض مزيان تبارك الله مصير، كتجي البقوله رائعة. وينا راه فايد شاركتها معكم، غير بغيت نوريكم الطريقة عاوتاني ان شاء الله بحول الله الرحمن الرحيم ديال البقوله. جبناها بغينا نشاركوها مع خوتي في داري، بغيت نشاركها مع خوتي ان شاء الله. وهادشي اللي كانوا متابعين ديال الغزلان الغاليين عليا. عجنت العجينة قرصتها راه هي كتخمر، ملي نبغي ان شاء الله نطيب الخبيز ديالي غنشاركو مع خوتي. وديروا لي abonner الغزلان ديالي وما تنسونيش، وشكرا بزاف. هذا الحامض هذا اللي كنت شاركت مع خوتي هو تبارك الله شوف كي جا واعر، باقي تبارك الله صاين غزال، وخا يدور عليه حتى 3 سنين ما كيخسرش. شوفوا تبارك الله مع فيه الملحة والزيت العود ما كيخسرش الحامض نهائيا. انا عادي دابا غادي ندير به البقوله ديالي، راه لقيتو تبارك الله عندي مراقه في الكوزينة. هادشي اللي كاين الغزلان ديالي رقدوه وخليوه في الكوزينة ديالكم هو والحار والمسائل ديالكم باش تلقاوه في الكوزينة ان شاء الله الرحمن الرحيم، ما تبقايلوش خارجين لل marché. ها هو دابا لقيتو تبارك الله غزال باقي صاين تبارك الله صلاة على النبي. هو دابا يلاه طاب يلاه دقاد يلاه ولا هو هذاك تبارك الله نشغلو به في الكوزينة. ها la sauce طاب. انا دابا غادي نحط البقوله. بسم الله. جربوا البقوله مع الفول، غادي تعجبكم هاد الفكرة تبارك الله، كتجي غزالين البقوله مع الفول تبارك الله. شاهدوا معايا، انا درت الفول بالقشره ديالو ودرت الفول مقشرين، خلطت تبارك الله اللي كتقلى بالزيت العود والفلفله والثومه ومطيشه تبارك الله كتجي واعرة. ودرت معاهم واحد القبضة ديال المعدنوس، جبت واحد القبضة ديال المعدنوس وغسلتها ونقيتها وقربتها مع البقوله طابت تبارك الله، كتجي واعرة. المعدنوس كيجي رائع مع البقوله تبارك الله صلى على النبي. هانتوما الغزلان ديالي دابا غادي نخليها تقلى مزيان مع الزيتون مع الزيت ومع العطريه ديالها، وغادي نشاركها مع خوتي ان شاء الله حتى الاخر. انا غادي ندير الزيتون، عندي الزيتون محيد له العظام ومغسول، عندنا الحامض مقطع رقيق على الطولة، يعني نخليها طيب مزيان، تقلى في هادشي ديالها، العطريه ديالها تجي واعرة تبارك الله مع الزويتنات. دابا وقت الربيع هذا تبارك الله الانسان يبرع راسو بالربيع، زوينة تبارك الله للمعدة، زوينة للمصران، زوينة لاي حاجة تبارك الله، لاي امراض. الناس اللي مريضه راه كيبغيوها في هذا البرد، كداوي تبارك الله المرض، غزاله تبارك الله في هذه البرودة، خصوصا اللي جربتوها بالفول تبارك الله راه ما تغناوش عليها. ديروا الفول المقشر وديروا الفول بالقشره ديالو، يعني الفول يكون ماشي داك الفول الغليظ يكون كحل، لا يكون خضار، يكون غير صغيور وخضار. وقشروا عاوتاني هذا الفول هذا، ديروه قشروه من القشرة وديروه حتى هو يفور مع البقوله. وتفكروني والله يا الغزلان ديالي ما تغناو عليهم تبارك الله، كيجيو رائعين وواعرين. هو هادشي اللي كاين الغاليين ديالي. انا دابا نشارك مع خوتي البقوله. ايوا حنا الغدا ديالنا غادي ندوز للعجينه ان شاء الله، الا لقيتها خمرت غادي نطيبها ونشاركها مع خوتي. ها هو تبارك الله الطويجن طلع واعر تبارك الله، صلاة على النبي. خبز خمر، انا شعلت الفران، ها هو الخبز كيطيب تبارك الله. شاهدوا معايا تبارك الله، دخلوا الطياب، صلاة على النبي. شاهدوا معايا الغزلان ديالي، شوفوا تبارك الله الخبز طابت غزاله رائعة، صلاة على النبي، بسم الله. ها انتم يا الغزلان ديالي الخبز جات واعرة ديال الدار تبارك الله. نتمنىكم تبقاو تعجنوا الخبيزات ديالكم في الدار لوليداتكم بلا ما تشريو الخبز. خبز الزنقة راكم عارفينها تبارك الله ما فيها ما يدار. سليم الله يسمح لنا مرتب الله سبحانه وتعالى. خبز ديال الدار صحية، وقد ما تعجن في الدار لوليداتك تبارك الله ولادك ما عمرهم يمرضوا، ما عمرهم يتقاسوا بشي حاجة خايبة. انا دوز العصير، عندي هنا واحد خزيوه مغسوله مقرضه رقيقه، انا لا ودا كندير خبز مخلط مع الفواكه. عندي هنا تفاحة، عندي هنا جوج ليمونات، عندي هنا جوج بوينينات. ها هما انا كنخلط العصير تبارك الله بالخضر. مازال الخيار ما درتوش، كندير حتى الخيار. صلاة على النبي، انا عزيز عليا العصير مخلط كيجي واعر تبارك الله، ما كنديرش غير واحد dessert بوحدو، لا كنخلط. شاهدوا معايا الغزلان ديالي. دابا غادي ندوز ان شاء الله نطحن العصير ديالي، ندير واحد جوج معالق ديال سنيده، ما كنحليش الحلاوة بزاف، وغادي ندوز نطحن ان شاء الله نشاركو مع خوتي. العصير يتطحن، وبغيتكم تجربوا هذا العويصر اللي كندير مخلط، وجربوه ما تندموش عليه عفوا، والله الا كيجي واعر تبارك الله رائع. صلاة على النبي، اللهم صل على النبي. هانتوما يا المتتبعين ديالي، هاد dessert تبارك الله مخلط كيف كيجي واعر، صلاة على النبي. شوفوا تبارك الله خاطر غزال، صلاة على النبي. ولا تبارك الله وجات. شاهدوا معايا المتتبعين ديالي الغاليين، جات تبارك الله رائعة، جات واعرة صلاة على النبي. دابا غنتغداو بها تبارك الله. هانتوما يا الغزلان، كاين واحد العويصر تبارك الله هو ما شاهدكمش غزال، حتى هو صلاة على النبي. dessert مخلط تبارك الله. وديروا لي abonner الغزلان ديالي، وشكرا بزاف.